والباقي كامل طبع اخوتي، الباقي كامل ما بقاش عارف راسو من رجليه اخوتي. انا كنشوف حتى الملك، واش الملك عايش تحت تهديد؟ انا درت لكم الفيديو الاول ولكن كان فيه واحد شوية ديال الصوت مزعج، حاولت نعاود لكم هذا الفيديو هذا. الا كان الملك تحت تهديد ارسل لي الملك شي واحد سري ويقول لي باللي راه محمد السادس تحت التهديد، وانا غادي نجي نحرك انا ورجال الريف والرجال اللي واقفين معايا وما تيبغيوش الطيحه وما تيبغيوش الحقره. ولا كنت باغي لنا هادشي، انت كتشوف هاد الناس كيحقرونا، كتشوف هاد الغلاء، كتشوف ما كاينش خدمة، كتشوف الناس كيحاجروا، كتشوفني انا براسي ريسكيت وعاودت وضربت الحبس على اني في النفس العود. انا توقع لي مشكل مع عسكري، دحت معاه وسبيت الحكومة وسبيت كلشي، سبيتك حتى انت، وصلك ال message ديالي ديامو تازي، راه وصلك ال message ديالي وضربت الحبس. واخا ماشي مشكل، انا عندي واحد الحاجة، انا كنهضر على الحق حتى الموت، راه حنا غنموتوا. شحال انت تعيش؟ 700 سنة، انا نعطيك عمري كاع.